السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك الامور ديالكم مزيانه؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ راه حنا غاديين دابين عليه دقه دقه، ولكن الشهيوه اللي عمرك ما درتيها كديري في هذا رمضان، كتجربيها وتاكليها. والله العظيم نهار ايام زينة هذه، رانا عزيز عليا رمضان والله الا كيجيب خيره. تعالي غنشارك معكم هاد الدجاج في الفران على مزينات، ودخلي معايا. نبداو مباشرة. كناخذوا اختي شوية الاعشاب، جوج وريق سيدنا موسى، شوية اليازير، شوية الزعتر. اختي المعدة ضارانا كنقويو عليها قوة هذاك الشيء، كتعايها قد هذاك الشيء وتبداي هاك بالك المعدة تبدا تزدح وتعيط من يزدح معاها. تعالي اختي اليوم نداووها بالاعشاب لعل وعسى شوية داوات راسها. شدينا دوك الاعشاب طحناهم. تعالي تشوفي الاقامة اللي غادي نضيفوا ليها، ساهله ماهله. ناخذ اختي واحد المعيلقه، شوفي معايا ياك مخشيقه فمايطه ومقابلاني، غاده مني تسالي تنوضي للكوزينه وديري بحالو. انا عارفاك مشجعه، تلقى واحد المشجعه منك مكان. درت واحد المعيلقه ونص ديال البودره ديال الثوم، وغندير جوج معالق صغار ديال التحميره يعني الفلفل الاحمر. عرفتي انا غادا دابا معاك دقه دقه، ما غنقوي عليك لا قوة الاقامة لا والو، عاوقفي معايا هاتي غتشوفي. ومعيلقه صغيرة ديال الكمون هاكاك، ياك تي باغا داكشي خفان زربان، تا انا معاك. تعالي تا انا راه قلبه على خفان زربان. غنديروا اختي شوية الهريسه او واحد المعيلقه صغيرة ديال الهريسه. انا عزيزه عليك اختي الهريسه، واخا تكضرني في المعدة عزيزه عليك، كنبغي ناكلها ما نكذبش عليك، والكذوب على الله حرام. هانتي راه واخا درت معلقه صغيرة زدت واحد شوية عصير ديال نص حامضه مزيانه. بعد ما ضفنا عصير ديال نص حامضه عصرناها. لا كانت الحامض تقريبا ما كيكونش فيه الماء، بعض القطرات كيكون فيه الماء، ديري حامضه. انا عصير ديال نص حامضه هو كافيني. درت معلقه كبيرة ديال la moutarde. صافي غادي ندير هاد المعلقة كبيرة ديال la moutarde صافي، وندير شوية الزيت العادية، زيت عادية كديريها. حيت هو اللي غيطيب فيه هاد الزيت. غنديرو في الفران وغادي نرقد فيه داك الدجاج مزيان. غادي يا اختي نحرك هاد العناصر مزيان، ضروري نحركها بحال هكا. لاحظتوني بانني ما درتش الملح، حيت انا اصلا الحامض شوية مالح و la moutarde مالحة، وهو اصلا الدجاج مغسول بالملح، علاش هداك الشيء ما درتش الملح. صافي كنحرك هاد الخليطه الجليطه. حريكي يا الحبيبة ديالي، حريكي هاكاك. هاتي خلطتي جلطتي، جيبي اختي الدجاجة، شتي التقطيعه اللي درت ليها، جي على الصدر وقطعي وخليها بحال هكا. شتيها ديرها بحال هذيك الدجاجة اللي تكون زالقه. صلى على النبي، انا دابا فسرتها لك. قطعيها من جهة الصدر وخليها هاكا، وديري اختي في هذيك الاقامة مزيان. شتيها بحال هاكا، راه قد ما رقدتي كيجي على مبناتو زوين. اختي كنتي باركه في الدار ديريه الصباح، كنتي اختي خدامه الوقت اللي جيتي راقديه وواحد شوية ديريه لك في الفراره، الله يحسن العون. مني رقدتو ساليتو درت ليه السلوفان وحطيته جانبا. تعالي نوريك الخضيره اللي غنرافقوا بها، يا سهل منها ما كاين. ديري اختي بصيله، ديري عليها زويته، وديري عليها مليحة مزيانه، ديري مقايله، ديري بصيله زويته مليحة، شهري ديك البصيله مزيان. البصله الخضاريه كاينه راه ما غالياش، مازال البصله الاخرى راه شاعله فيها العافية. نديرو اختي حنا البصله الخضاريه بركة علينا بنينه مال. نديرو اختي واحد وريق سيدنا موسى. صافي بعد ما تشهرت لينا البصيله ودبالت لينا واحد شوية، غنجيبو الخضرة. الخضرة غتحكها في ديك الحكاكه الغليظة، شتيها قريعه وخوي الزوات، شتيها تحكيها في الحكاكه الغليظة ماشي الرقيقة، الغليظة باش كتبقى باينة وكتبقى عاطيه واحد المنظر زوين. غنديرو اختي مع ديك البصيله ونبداو نحركو حتى تبان لينا هاد الخضيره هادي مع ديك البصيله هاكاك. مني غادا صافي تبان لينا ديك الخضيره، ما تخليهاش تاني تتهرى بزاف، عا شوية راه تعرفي الخضرة خاصها تبقى شاده في راسها. غنزيدو واحد العلبة ديال الشامبينيون. صافي غادي نحركو هاد الشامبينيون باش يتجانس لينا مع هاد الخضيره هادي، ونخليوهم كاملين حتى يدبالوا لينا مزيان. وعاب ديال الخضيره ديالنا، تبعوا معايا وتبعوا معايا ولاحظوا معايا. اي ما تخلي الفيديو وتمشي وتي باقا ما كملتيه وتشوفي الوصفة حتى الاخر. اي شتيش راني عارفاك عاد تشوفي الوصفة نصها وتهربي وتخليها. ديريها ديريها هادي وتفكريني، والله العظيم تا غتعجبك والله، وسهلة، والدراري غادا توكليهم خضايرها. الدراري ما توكليهم الخضرة عا بها الطريقة. غنديرو اختي واحد شوية الزعتر، لا درت شوية البزار، بلاتي تلفوا ليا القراعي مع بعضياتهم. درت شوية البزار اي هاكاك. وغادي ندير شوية الهريسه تاني. هاي والله الهريسه تاع هاد العام ما نقولش خدمت معايا، ما نقولش واحد شوية، ما تقويش بزاف باش تعطيك واحد le goût زوين بالنسبة لهاد الخضيره هادي. هاد الخضرة كتجي زوينة، غترافقي بها هذاك الدجاج كتجي فنه. صافي غتحركي كلشي حتى يتجانس لك، وغتجيبي شوية الزعتر وتحكيه ما بين اليد ديالك بحال هكا وديريه ديك الخضيره. اي هو النسمه ديال الزعتر طالعه على مزيناتها وحنا صايمين. يي ربي ربي. صافي حركي وجليطي وخليطي. صافي هكايا تتحركي مزيان وتيتجانس لك داكشي مع بعضياتو. ايوا واحد شوية غتجيبي ال vermicelle اللي تكوني دايراه في ميها وصفياه ومقطعاه بمقيس هاكا، ضيفيها الحبيبة ديالي وبقاي خليه فوق البوطه حتى يتجانس لك مع ديك الخضيره ديالتك، ودخل في داك اللقامة اللي كاينه في الخضيره، تدخل في ال vermicelle، ماشي عاد ديريها وطفي البوطه، راه تجي باسله حاسله. اي خلي البوطه شاعله وخلطي هذاك ال vermicelle مع ديك الخضيره، وبقاي بقاي هكايا حريكي بحال هكا، ودير مني صافي علين تقولي شوفي صافي طابت الخضيره ديالتك مع ال vermicelle. غتزيدي اختي واحد العلبة ديال الطون هاكاك، علبة ديال الطون غتضيفيها. صافي وطفي البوطه ديالتك وغادا تخلطي مزيان وتخليها اختي جانبا تبرد لك، تتبغي تطيبي الدجاج ديالك على حقو وطريقو وزيني بها. شي ساهله ياك؟ ترى انا كنجيب على الساهل والماهل، اصحابني نجيب الصعيب. انا راه حيت كان هذاك الشيء كنوقف في الكوزينة كنقلب انا على الساهله فحالي فحالك. ايوا الدجاج ترقد ليا ولا على مزيناتو الدجاج. جيبي اختي واحد الصينية ديال الفران، واحد اللاطه وفربي sulfurisé ولا papier cuisson. ايوا وسيدي عليك، وحطي في هذاك الدجاج ديالك. ايوا ديري داك الدغميره حتى هي ما تخليهاش، ولا ميطي سدي عليه بهداك papier sulfurisé، سدي عليه مزيان. اي سدي عليه من هاد الجناب ومن هاد الجناب، ما تخليش المسامات تخرج منها النفس بحال غتقجي شي حد. ها الورق وغطيتو ولملمتو بحال شي صره، شتيها؟ صافي غنجي من يوم تا هو غنديرو من الفوق. غتقولي لي قويتي عليك قوت الكواغط، واش غندير لك الوصفة هي هادي؟ لا تجيك الوصفة على مزيناتها، وهاد الشيء اللي عطا الله والسوق. بغيتي الحبيبة ديالي ديري كل وحده بوحدها، ديري ليها papier sulfurisé وديري لها papier aluminium وديريها في الفران. واختي انايا ما قديتش على هادشي، درت كلشي في دقه وحده، درت ال papier cuisson ودرت الدجاج وغطيته مزيان ودرت ليه papier aluminium ودرته في الفران وخليته طاب على خاطرو. هانتي شوفي كي جا على مزيناتو فتي ما نقولش كي المسك. درت ليه اختي عزبيده دهنتو من الفوق اللي قامتو منه، ايوا ودهنتو وقاديتو على حقو وطريقو، ايوا وخليتو حتى تحمر ليا عشويه وجبدتو ودرت ليه اختي طبايسيل وزوقتو بخضيره ودرت ليه واحد ال croquettes ديال البطاطا. وكي جاكم الطبايسيل ديالي، كنتمنى تعجبك الوصفة وتجربيها، والله لا كتجي بنينه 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 بزاف بزاف بزاف. يلا سيري الحبيبة ديالي حتى الفيديو اخر ان شاء الله. سلام.